أزول أزول، كيفاش راكم؟ واش حوالكم؟ نتمنى تكونوا كامل لاباس ونتمنى تكونوا كامل بخير وبصحة جيدة يا رب. أزول فلا كنت في حداين، مرحبا يسكن تاع la chaîne يو، مرحبا سيدي كي ديال زنغور نغتي جديدين، مرحبا سيدي كي قلاني نغسيزيك اكنتي ديني غاسله من كنت كل ثيكلت واسترحبا bien sûr ses abonnés في قديمين كيقيمن toujours fidèles à la chaîne. كنت دينا عطاكم الصحة كي داك مزال بعض abonnés، كنت دينا غاش تراجم abonnés تاع la chaîne انهم activer مثل la cloche ايوا كي كل ما تخمر la vidéo اكنتي داوض. في la vidéo تاع اليوم البنات كيما راكم تشوفوا راني خيطت جبه العيد. هذه الجبة خيطتها عند اختي كيما العادة و tendance 2023، جبه 2023 اللي خرجت هذا العام. وهنا انا بدلت لها الموديل، بدلت لها القماش، بدلت لها هذا ال dentelle blanc كيما راكم تشوفوه. يعني كانت décolletée، ال modèle هذا كان ديكولتي وكان تاني midi. انا tellement بالحجاب درت لها les manches وزدت درتها طويلة. يعني هذا الموديل بزاف بزاف شباب، surtout انا عجبني tellement جاي différent على هذوك les robes اللي خرجوا العام اللي فات et tout، surtout كي عنده هذا الدونتيل هو اللي زاد لها نصف هذا la robe. انا عجبني هذا ال dentelle blanc. المهم جبه بزاف بزاف شابه هايلة surtout للعيد هذا الصيف، من في العراس تلبسوا و même تقدروا تخرجوا بها برا soit للتحواس ولا الخرجه ولا الخدمة normal. المهم البنات انا راح نلبسها للخدمة، وانا الجبة القبايليه jamais جاتني زعما مشكل في اللبسه تاعي parce que نحب نلبسها partout، soit للخدمة ولا للخرجه ولا التحواس ولا للعرس ولا نلبسها normal. المهم تكون خفيفة ونكون à l'aise بها. هنا البنات راهي بدات الفصاله تاع هذا الروبا. شوفوا هذا القماش البنات كيفاش داير، يعني انا عجبني كي جاي في ال noir وعنده هذو les couleurs في ال vert، عنده في الغوج، في ال marron. هاوليك شوفوا. en tous les cas دوك نوري لكم موديل واحد اخر في هذا الموديل، يعني بقماش واحد اخر، وتاني هذيك جاية ديكولتي ما جايش ب les manches. l'essentiel هاولي كيفاش شدت القماش. انا هنا جبت 2 mètres et demi parce que درت les manches. 2 mètres et demi خيطت لي هذا الروبا كامل، بقات فيها une chute صغيرة. هنا البنات هذاك الموديل اللي قلت لكم ديكولتي، هذه عجبتني تاني في القماش تاعها هايل. كنت نحوس على هذا القماش ما لقيتوش parce que normalement جبتو من برج منايل، حنا شوية بعد على la ville تاع برج منايل، على بها كنت شوية مزروبه على جبه تاع العيد جبت هذا القماش. و même هذا شباب surtout كي جا في ال qualité المليحه، parce que انا à chaque fois ننصح البنات باش كي يخيطوا بقماش يكون مليح، qualité مليحة. parce que على بالكم دوك اللبسه كامل غير تغسل الخطرة الاولى، اذا جا القماش هذاك ماشي مليح يتخسر. هذا القماش البنات انا déjà اختي قبل ما تخيط ديرو قبل في الماء، parce que في اكثر الحالات كامل القماش كامل يشرب. على بها شغل مليح كي تخيط جبه تشري قماش ديرو في الماء ليلة كاملة ومن بعد تبدا تخيطو، كي ينشف كامل تخيطوه. هنا راهي فصلت le haut تاع la robe تاعي ودرت le col هذاك col V. وعلى بالكم كامل باللي في الخياطة الفصاله هي الصح. كي تفصل روبا فصاله نقية ومليحه، روبا تاعكم راح تخرج لكم مليحة ونقيه تاني. هايلك. المهم البنات راح نخليكم شوية مع هذا الفيديو باش تشوفوا تفصيل هذا الروبا ونعاود نرجع لكم، تبعوا معايا. كنتو شفتوا كيفاش درت تفصيل تاع هذيك الجبة، يعني وريت لكم فكرة، يعني ما وريتش كلش بدقة ولا بكل التفاصيل parce que la vidéo ماهيش طويلة. وانا c'est vrai هذاك النهار كنت شوية مزروبه، بصح ان شاء الله في الفيديو الجاية راح نوري لكم طريقه التفصيل وكيفاش نفصلوا الجبة من A حتى ل Z، من الف حتى الياء، فهمتوني. وهنا هاوليك الدونتيل اللي شريتو، هاد الدونتيل البنات تاني qualité مليحة، parce que كاين هذاك تاع 10000، كاين تاع 12000، هذا شريتو 15000. شوفوا هاد الدونتيل تاع هذا الجبة كيفاش داير، يعني différent على هذاك اللي شريتو. هذاك اللي شريتو البنات جاي طري، ما جايش خشين كيما هذا، ويعني كل واحد واش يعجبو. انا هذاك اللي عجبني جبتو، و même ال motif تاعو شباب. وهذا هو الموديل اللي وريت لكم قبيلة، موديل بقماش واحد اخر، وهذا القماش تاني شباب. قلت لكم بلي ما لقيتش من هذا القماش، على بها جبت هذاك le noir بهذوك les couleurs. هنا حبيت نوري لكم كيفاش خيطت هذو شغل الكتاف فوق الكتاف البنات، plutôt جوزت عليهم خياطة بهذا la façon، parce que déjà حنا d'origine الكتاف ماهمش على استقامه، فهمتوني. donc على بها هي même كي دارت الكتاف تاع روبا flou هذوك جوزت عليهم خياطة على حسب كتافنا normalement، فهمتوني. هنا البنات راهي لصقت le haut مع الجهة التحتانيه كيما راكم تشوفوا، راهي بلياتها كامل كيما موالفين نخيطوا اي جبه ولا اي روبه قبيليه. ومن بعد هنا راهي تقيس في الطول تاع الروبه تاعنا. انا في الاول كيفاش كنت حابة نديرها، كنت حابة نديرها كيما الموديل هذاك تاع العام اللي فات، une robe normale، ومن بعد لتحت ندير لها هذاك الشرشيف اللي موالفين نلقاو في les robes تاعنا تاع العام اللي فات، اللي خرجوا العام اللي فات، و même دوكا راهم مازالهم يمشوا. ومن بعد كي درت ايماجينيتها كيفاش راح ندير لها هذاك الشرشيف ونزيد لها هذا دونتيل من الفوق، خفت ما تعجبنيش، donc قلت لها ديريها كيما شفناها déjà في les modèles اللي قبلهم، وكيما هذيك اللي خيطت اللي لقيتها في l'atelier. هنا خيرت لها هذو les galons، شوفوهم البنات، انا خيرتهم على حسب les couleurs تاع هذا القماش. واذا روماركيتو كان déjà عنده la couleur تاع ال beige، parce que déjà لقيت دونتيل هذا في la couleur تاع البيج، في ال beige voilà. mais انا tellement شفت déjà هذا الموديل في le blanc، انا لازم يبان هذاك le blanc من بعيد، البيج هذاك ما يبانش. sinon les couleurs لازم كي تخيروا les galons تاعكم خيروا على حسب les couleurs تاع روبا تاعكم تاع القماش تاعكم. هاهم ليك البنات خيرت كامل هذو les couleurs، وانا قلت لها شارجيها شارجيها حتى تعمر كامل باش تخرج شابه. ومن بعد البنات بعد ما كملتها كامل خيطاتها ودرت لها كامل les galons، يعني لصقتها ودرت لها les galons تاعها، هنا دخلتها باش سورفيليها كامل. دوك تشوفوها البنات كيفاش خرجت كامل. و bien sûr على بالكم بلي في اي روبا la finition تاعها كي تجوزوا عليها ال fer à repasser، كي نجوزوها عليها الروبا تاعنا تتسقم. على بالكم بلي نص تاع la finition راهو في ال fer à repasser. هاوليك. Donc هنا راهي تزيد تكمل الجهة التحتانيه، راهي دارت هذاك الدونتيل التحتاني كامل، وراهي دارت شغل زوج طبقات تاع هذو les galons zigzag كيما راكم تشوفوهم هاهم ليك. المهم البنات، هاي ليك الروبه تاعنا بعد ما كملتها كامل، يعني جات بزاف بزاف شابه. هنا قبل ما نجوز عليها ال fer à repasser، كي نجوز عليها ال fer à repasser كامل شوفوها كيفاش خرجت. هاي ليك، يعني نقول لكم صراحة اللي يشوفها يقول لي هايلة ما شاء الله. هنا جبتها باش نجوز عليها ال fer à repasser. كما قلت لكم، يعني الحديد هو نص نقاوه و la finition تاع روبه تاعنا. هذا الحديد البنات راني جوزتو directement فوق les galons وفوق هذا ال dentelle، parce que على بالكم déjà هذا الدونتيل جاي خفيف و même تخاف يتحرق من هاد ال fer à repasser. بصح حنا درنا له هذاك السيليكون لي protéger على الحوايج تاعكم. دوك البنات راح نوري لكم هذا الروبا في les photos، واللي بغات تزيد تشوف تصاور تاع هذا الجبة تدخل انستغرام تاعي، راني déjà حطيت une photo تاعها، وراح نزيد لكم ان شاء الله في العيد كيفاش راح نلبسها وكيفاش راح تخرج. نوني برك في فيديو العيد ان شاء الله. البنات اذا عجبتكم la vidéo تاع اليوم ما تنسونيش بال j'aime والاشتراك في القناة. الان ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو مليح مليح في روحكم، نحبكم حبيباتي، مع السلامة.